يا من باع ذمته للشيطان وظن أن الجزائر جدار قصير يهان، يا من سكنت الجحور لتلفت سمك في الصدور، اسمع صوت الحق المهجور. يا من ذاق المال واصبح بلا العروش وباع بلادو لمن عادوا به تباع، يا من رفعت صوتك للتهجيج وتقول للشعب حني حني يا حنينة، هذا صوت رفعته باش نرد به الحق المهضوم. وفي جوفك كل حقد على تاريخ، ركب الرجة للآمر والمأمور. اسمع جيدا، الجزائر ليست أرض تباع ولا شعبا يستأجر ولا تاريخا يمحى بالنباح من خلف الشاشات. أنت تصيح والجزائر صامدة، أنت تخطط والجزائر تبنى، أنت تحلم بسقوطها وهي تصعد. نعرف مليح شكون هي الجزائر، ماشي بحالكم يا مأجور. اسمع مليح يا بن زديرة ويا كل من حب يتآمر على الجزائر، سواء كنت من الداخل أو من الخارج. سيتهاوى كل من أراد الغدر بهذا الوطن أمام حضارة فولاذية التي يتمتع بها شعبنا الأبي. شعبنا اليوم أدار ظهره لكم وأغلق سمعه تماما حتى لا يصغي للأبواق الخيانة المصدوعة. نحن اليوم في طور جديد لبناء الجزائر الجديدة، وما تبنيه سواعد الرجال لا تهدمه نباح الكلاب المأجورة. اسمع مليح يا بن زديرة، إلا بك الغلا، صح الغلا كاين، لكن مش أنت اللي تعالجه بصوتك المزعوم، بل الدولة هي اللي تعالجه، وماشي وقت اللي نطالب فيه الدولة بهذه الأمور. احنا رجال عليكم، ناكلوا التراب وما نبيعوش الجزائر، ناكلوا ورق الشجر وما نتخلاوش على الهوية ولا التاريخ. اتفكر يا بن زديرة، تاريخ شريف بوبغلا، ذاك الرجل اللي معاه ما كانش جيوش ضخمة، معاه لا كانوا لا طائرات ولا مدافع، لكن عنده شيء واحد لا يشريه لا دولار ولا أورو: إيمان بالجزائر. ذاك الذي أرهق المستعمر ببطولاته ورفض الركوع للجبابرة. الجزائر أرض سقيت لا بالماء بل بالدم رجال وبدموع نساء كتبوا التاريخ بمداد الذهب. أمهات كنا يبتن في روث البقر ليحافظن على شرفهن، أمهات ضحوا بأعظم شيء عند الأنثى هو الجمال، وقررنا الوشم في وجوههن حفاظا على شرف الجزائر باش ما يقرب لهمش العدو. اختاروا الوقوف جنبا إلى جنب مع الرجال للدفاع عن أرض كل شبر منها يحمل سجلا من التاريخ، كل متر منها كتب بدم الشهداء، كل شجرة منها تحمل في أغصانها أسماء أبطال باعوا أنفسهم لله. هادو هما الأحرار، ماشي كما أنت تبيع الأوهام وتخلي الناس تتوهم بالخراب. الجزائر قدر الله في أرضه، واسأل من يملي عليك خلف الستار. هم يعلمون جيدا من هي الجزائر. كل يوم يخرج لنا بعير، ساعة مصدى، ساعة زيبطوط، ساعة بن زديرة، وخلي الأهبل الأجدب عبود اللي قرر يولي عبد عند العبيد. الجزائر مقدسة، صورة صمود كبرى. الجزائر كل المخططات اللي كانوا حابين يربحوا بها باءوا بالفشل. ظهرت لهم في التسعينات، خربوا البلاد باسم الإسلام، لكن الشعب عرف الحقيقة وعوا الناس وفهموهم وش راه صار في العالم. الجزائر قلعة حميدة لا تهتز، والتاريخ يكتب بالدم. أما أمثالكم فمكانهم مزبلة التاريخ، هم أرادوا بها هلاكا قبل أن يتحقق وعد الله. نقول لك علاش الجزائر مستهدفة وبقوة، لأن الجزائر لاعب أساسي في التحول الدولي اللي راح يشوفوا العالم قريبا. تحول يكون فيه الديمقراطية الحقيقية، وليست الديمقراطية اللي دارتها الغرفة المظلمة اللي لطالما لعبت بالشعوب ورسمت حدودا بالدم. الدول اللي ما عجبهمش الحال حطوا الجزائر نصبا وأطلقوا عليها الكلاب الضالة، لكن الجزائر لها كلمة قوية ودبلوماسية محترمة
وراهي ساهم بشكل كبير في هذا التحول العالمي. الناس لازم تعرف هذا، لازم تفهم لماذا تستهدف الجزائر، لازم تعرف أن هؤلاء عملاء ليس هدفهم حياة المواطن الجزائري أبدا، بل هدفهم الوحيد تدمير الجزائر تلبية لرغبة من خلف الستار. إذا بدأت الحروب اللي راهي في الجدول إياك أن تأتي لتطرق باب الجزائر، فلن يكون لك مكانا بيننا. الجزائر بطبيعتها لا تقبل إلا طيبا على أرضها، أرض سقيت لا بالماء بل بالدم، دم الرجال اللي كانت عندهم عزيمة تهد الجبال، رجال صادقين مع ربي، رجال ما كانوش يستنوا جزاء من الجزائر بل حرية وإعلاء لكلمة لا إله إلا الله. أما نحن كي نحبوا هذه الأمور ما نستناوش أو باش يدخلوا في حياتنا، كي نحبوا نضربوا بيدنا واحد ما يقدر يشدنا. كما قالوا لنا الزمان، اللي يخاف من الريح ما يزرعش، جذورها في الأرض وفرعها في السماء. هذه هي الجزائر. الجزائر أرض مقدسة طالما شهدت كرامات، وقضية الآن هي الدفاع عن الجزائر. كلما علت رقابكم لن تبلغوا الجزائر أبدا طولا، لأنها الجزائر قدر الله على أرضه والأيام بيننا. وفي ختام القول نرفع الستار عن البطلة ليعلم القاسي والداني أن الجزائر ليست مجرد جغرافيا على خريطة البشر، بل هي آية الله في الصمود وكلمة التي لا ترد. يا هؤلاء، إن الجزائر أرض مقدسة طهرت بدماء الشهداء حتى صارت عصية على نجس الخيانة. فمهما نفختم في كير الفتن، ومهما سولت لكم أنفسكم عبثا بقلب هذه القلعة، فاعلموا أن حصننا ليس جدارا يهدم، بل هو عقيدة شعب آل على نفسه أن يموت واقفا ولا يركع لغير الله. إن القوافل التي تقودها سواعد الأوفياء في بناء جزائرنا الجديدة لا تلتفت لنباح من باعوا الضمير في أسواق الرقيق، فأنتم كالزبد الذي يذهب جفاء، وأما ثباتنا فهو ينفع الأرض والعباد. سيرحل بن زديرة وأذنابه إلى طي النسيان، وترمى أسماؤهم في سلة المهملات التاريخية، وتبقى الجزائر عروس المتوسط تلبس حلة المجد وتصنع تاج الكرامة، محصنة بوعي شبابها ودعوات أمهاتها. نحن لا نكتب التاريخ بالحبر، بل نكتبه بالرصاص والمواقف، فمن أراد بنا شرا فليتحسس عنقه، لأن الجزائر قدر لا يغالب، ومن غلب القدر صرع. الجزائر باقية والخونة إلى الزوال، والمجد والخلود لشهدائنا الأبرار. وتحيا الجزائر. تحيا الجزائر.